مرحبا بكم. واضح. كاش واحد راه هضر على دليله؟ لا ما كاش، مازال ما جاش ولد الحلال. كاين واحد راه ناوي دليله الحلال، هو يتيم ودليله ما يخصها والو معاه. شكون هو؟ رضا ولد خالتي فاطمة. هيفا c'est une jeune fille تبغي الحياة، تبغي تعيش، تبغي la joie، تبغي tout ce qui est beau dans la vie، وتبغي les animaux بزاف. لكن اللي نبغيهم بزاف c'est les chats، les chiens، les lapins. Déjà عندي قطة في الدار، عندي قطة نبغيها بزاف، عندها 3 ans aujourd'hui، نعيط لها السلطانه. Des fois ما نقدش، c'est con à dire mais يليق نكون شاربه قهوتي باش نكون غاية. Déjà راه هنا. نبغي les voyages، نبغي نبدل، نبغي نشوف صوالح جدد، نبغي نشوف مناطق جدد. حاجة نغيرها في الجسد تاعي ما عندي ما نغير، الحمد لله راني مقتنعة بروحي. الغيرة non، ما عنديش الغيرة ولا الحسد في قلبي. كل واحد وكيفاش تربى اصلا في الدار تاعه. انا تربيت في بيت فيه الحب، فيه الحنان، فيه العطف، فيه الاحترام، فيه التقدير، فيه بزاف صوالح، والحمد لله نشكر ربي على هذه النعمة اللي عطاها لي داخل au fond de moi. اللي يصروا à partir de الغيرة واللي c'est كلها تجي من حاجة اللي يسموها عدم الاقتناع بالنفس وعدم الرضا عن النفس، وانا الحمد لله كل راضية عن نفسي. انا متواضعة الحمد لله، متواضعة. كاين بزاف ناس يقولوا لي انتيا مغروره وانتيا ما تضحكيش بزاف في التصاوير. كل واحد، انا ما نوصلكم un petit message، كل واحد وكيفاش جاي، كل واحد كيفاش داير في مخه، كل واحد كيفاش تخمامه. انا دايرة كيما هاك، انا ماشي مغروره، انا متواضعة بالبزاف، والكمال لله وربي هو الكبير. لكن لقيت بزاف انتقادات على هذا الموضوع، يقولوا لي انت مغروره بزاف ومتكبره وحاسبه في روحك و justement كي نلقاهم هذوك الناس ونحكوا ونقصروا، ما عرفناكش كيما هكا، ما كناش حاسبينك كيما هاك. ما نعقلش على روحي هكا كذبت على واحد ولا كذبت على وحده ولا. Je suis une personne sincère، c'est-à-dire نقول شا كاين ونقول اللي في قلبي على لساني، ما غاديش c'est-à-dire الا كاينه حاجة مانيش باغيتهم يعرفوها ولا ما غاديش نروح نكذب ولا non. اصلا انا je suis une personne qui se justifie pas، donc ما غاديش نروح نكذب ولا نفبرك قصص. انا ما عنديش مخاوف، لكن نقدر نقول لك بلي اليوم ومع تاني مرور الوقت ومرور الزمان، كي تفقد شخص عزيز عليك تولي تخاف تفقد تاني ناس عزاز عليك. هادو هما المخاوف تاعي، c'est ça. بلادي لا غالب، بلادي. عرفت نقول لك علاش نخير بلادي، mais بلادي دمي، mes racines، c'est حياتي، ma ville وهران، c'est comme ça.